أقوى مشروب سحري يقضي على السعال والبلغم بمكونات طبيعية. مع دخول فصل الشتاء وانخفاض درجة الحرارة، يعاني الكثير من عدم النوم الجيد بسبب السعال الكحة، مما قد يسبب الأرق. نقدم لكم هنا مشروبا سحري سوف يخلصك من السعال والبلغم الموجود في الرئتين من مكونات طبيعية. المكونات: نصف ملعقة من اللبان الدكر، نصف ملعقة من البردقوش، ملعقة من الزنجبيل، ونصف ملعقة من العسل مع كوب ماء. طريقة التحضير: امزجي المكونات في وعاء وابدأي في غليها لمدة 10 دقائق كاملة، ثم اتركيها حتى تبرد لمدة 30 دقيقة. تناول كوبا منها في الصباح وقبل النوم، فإنها سوف تخلصك من السعال والبلغم الموجود بالجسم، كما أنها توسع الشعب الهوائية. شكرا للمشاهدة، أتمنى عمل لايك للفيديو، ولا تنسى الاشتراك بالقناة ليصلك جديدي.